اهلا وسهلا، مرحبا بكم في هذه الفيديو الثالثة السرية ديالنا تعلم التداول في شهر رمضان. اليوم غادي ندويو على نماذج الشموع اليابانية، يعني لي كونفيغوراسيون شارتيست. دوينا على الشموع اليابانية في الفيديو الأولى. الفيديو الثانية شفنا لا توندونس وشفنا لي سيبور ريزيستانس ولي كاسور. دابا غنشوفو لي كونفيغوراسيون شارتيست، غادي نديرو واحد لابارتي تيوريك وغادي نديرو البراتيك شويه باش نشوفو في التداول كيفاش تخدموا بهاد لي كونفيغوراسيون شارتيست. اول حاجه غادي نهضروا عليها دون مانيير جينيرال لي كونفيغوراسيون شارتيست شنو هما. غادي ندويو على لي فيغور دو روتورنمون، حيت كيكونوا لي فيغور دو روتورنمون وكاينين لي فيغور دو كونتينياسيون. لي فيغور دو روتورنمون يعني كانت لا توندونس اوسيير، بانت هذيك لا فيغور وفاش خرجت من لا فيغور ولات لا توندونس بيسيير. فيغور دو كونتينياسيون كتدخل en configuration en tendance haussière في la figure وفاش كتخرج من la figure كتخرج عاوتاني haussière. donc continuation كاين retournement et continuation. من بعد غادي نشوفوا les gaps. les gaps كاين 3 types de gaps. مهم تكون عارف شنو هما لي غاب، حيتاش راه الا ما كنتيش عارف فاش غيكون غاب ما غتعرفش واش غادي يمشي السوق على هوس ولا على بيس. دونك المهم تكون عارف لي ديفيرون تيب دو غاب. بسم الله غادي نبداو بلي كونفيغوراسيون شارتيست. راه شفنا بان غير بلي بشموع اليابانيه كتقدر تعرف واش غادي يكون ان روتورنمون ديال لا توندونس ولا غادا تكون اون كونتينياسيون. دابا غادي نشوفوا بدي فيغور اللي فيهم ان انصامبل ديال لي شاندلي جابوني. اشنو هاد لي اش من انفورماسيون غيعطيونا هاد لي فيغور، هاد لي فورم كيكونوا جيومتريك كنسموهم لي فيغور شارتيست. كما قلت لكم كاينين دو كاتيجوري، كاينين لي فيغور ديال كونتينياسيون وكاين ديال روتورنمون. كونتينياسيون يعني غادي ندخلوا اون توندونس اوسيير، ندخلوا في لا فيغور فاش غنخرجوا منها غادي نخرجوا اون توندونس اوسيير يعني اون كونتينياسيون. فيغور دو روتورنمون غادي ندخلوا في لا فيغور اون توندونس اوسيير غادي نخرجوا منها اون توندونس بيسيير. حنا غادي نشوفوا لي دو تيب دو فيغور. اول حاجه هاد لا فيغور معروفه كيتسمى لو كانال. لو كانال كيكونوا دو دروات وحده الفوق وحده لتحت، خصهم يكونوا باراليل هاد لي دو دروات باش يكون ان كانال، سينو راه ماشي كانال. كاينين دوت فيغور فاش ما كيكونوش هاد لي دو دروات باراليل غادي نهضروا عليهم، بحال لي ترند لاين، بحال لي دروات دو توندونس. خصهم يكونوا 3 بوين دو كونتاكت مينيموم، يعني خص يكون ان بروميير تيست ان دوزيام تيست ان تروازيام، عاد كتقول تقدر تدوي على ان كانال. حيتاش كاينين 3 بوين دو كونتاكت مينيموم. دونك هذا هو لو كانال. لو كانال كيكون كانال اسcendant ولا كانال ديسcendant. هذا اسcendant طالع، كانال طالع. من بعد غادي نشوفوا لو رانج. لو رانج كيكون كانال غادي على لوريزونتال، هذاك هو لو رانج ولا كيتسمى حتى لو ريكتانغل. دو droites parallèles plates، هاد جوج باراليل. هادي مثلا هاد لو رانج هنا c'est une figure de retournement. C'est une figure de retournement لأن دخلنا في لا figure en tendance haussière خرجنا منها en tendance baissière. En pratique دابا هادي لا تيوري. en pratique كي غادي دير لو تريدينغ، انت مثلا فتحتي الغراف ديال لورو دولار كتشوف ان رانج، لي بري حاصلين في هاد لو رانج في ان ريكتانغل. امتى غادي تدخل، كي غادي تدخل، فين غدير لا ليميت ديالك وفين غادي دير ستوب لوس. انا غادي نجاوب على كاع الاسئلات. غادي تدخل هنايا، السينيال كيتعطى هنا فاش كتكون لا كاسور ديال اون دي بوند دو رانج. هنا غادي تدخل شورت على فونت، هنايا غادي تبيع. تيك بروفيت ديالك كي غدير ليه، غتعبر هاد لا ديستانس هادي وغديرها هنا، غيجيك هنا تيك بروفيت. ستوب لوس غديرو الوسط، الوسط ديال الكانال، حيت عندك كوم سا عندك اون اسبيرونس دو غان دو فوا سوبيريور او ريسك دو بيرت. هذا سي بور لو موني ماناجمنت، ما نهضروش عليه اليوم. حتى من بعد ان شاء الله في فيديو لا سيمين بروشين غادي نهضروا على لو موني ماناجمنت. دابا كنهضروا في لي كونفيغوراسيون شارتيست. احنا شفنا دابا لا براتيك هكا سي تو سامبل، بكل سهوله كتقدر تخدم بلي كونفيغوراسيون شارتيست بلا انديكاتور بلا والو. لكن ديما مزيان يكون عندك ان انديكاتور باش تاكد. حنا ليسونسيال باش نكونوا حاكمين لا بسيكولوجي ديالنا هي نكونوا زعما نكونوا سور. باش تكون سور خصك تستعمل بزاف ديال لي زوتي وديال لي زيليمون، ماشي غير واحد تبازا غير على ان اليمون. كتحاول تشوف هاد الانديكاتور، كتشوف
كتبان لك اون فيغور شارتيست كتحاول تشوف لي فوليوم. المهم خصك تستعمل ان ماكسيموم دوتي باش تكون سيغ وباش تحكم لو كوتي بسيكولوجيك ديالك. هذا لو ريكتانجل او لو رانج. هذا كيتسمى ان درابو. لو درابو كيكون بحال ريكتانجل بحال لو رانج ولكن غادي لتحت. غادي لتحت علاش؟ هنا حيت عندنا طوندونس اوسيير. دونك خصو يكون باش يكون درابو خصو يكون غادي لتحت. كون كان طوندونس بيسيير ديك الساعه العكس خصو يكون درابو غادي لفوق. دونك هنا كندخلوا في لا فيغور en hausse كنخرجوا من la figure en hausse. Donc elle dit c'est une figure de continuation. Mais c'est une figure de retournement. Elle dit figure de continuation, la hausse elle continue quand on sort de la figure. Donc un rectangle penché dans le sens opposé de la tendance de fond. La tendance de fond, il y a de la hausse. C'est-à-dire qu'il y a la tendance, on a le canal, le rectangle penché à la baisse, alors que la tendance est haussière. Donc هذا كيتسمى un drapeau. Le drapeau, ou les deux droites sont parallèles. Sinon, le biseau. Donc ça, le biseau, les droites qui connaissent parallèles. C'est une figure de retournement. علاش دخلنا في la figure هنا une tendance baissière, خرجنا منها une tendance haussière. Donc le biseau qui غادير ليه في التداول concrètement هنا عندنا une sortie du biseau par le haut. هذاك هو le signal. هنا غادي دير achat. هنا long achat. هذاك هو le signal اللي كيتعطى في le biseau فاش كنخرجوا من la figure. Alors d'une manière générale في les configurations chartistes le signal كيتعطى فاش كنخرجوا من la figure. هنا خرجنا من la figure donc هذاك هو le signal. من بعد كاين le triangle symétrique. Oui, le triangle symétrique هادوك كيكونوا deux droites de tendance avec un sens opposé. La droite de tendance hapta et la droite de tendance tala. Donc c'est un triangle symétrique. On a le signal qui t'attend, il a que tu fahmin, il a fait l'essentiel, les figures chartistes, le signal dit ma qui t'attend, fait que tu خرج من la figure. On a خرجنا من la figure, خرجنا من le triangle symétrique, donc on a un signal de vente. On a dit c'est une figure de continuation. On a دخلنا là, اسمح لي, c'est une figure de retournement. دخلنا à la hausse, خرجنا à la baisse. بعد عندنا les triangles rectangles, triangles en angle droit. Donc هنا عندك une droite horizontale لتحت والفوق عندك un léger angle وهنا خصو يتعطى هنا un angle droit de 90 degrés. هذه une figure de retournement كندخلوا en tendance haussière كنخرجوا en tendance baissière. كما العادة السينيال كيتعطى هنايا وهنايا un signal de vente لأن sortie de la figure par le bas. Donc d'abord فهمتوا شويه la philosophie ديال هاد les configurations chartistes. مازال غادي نكملوا نوريكم d'autres figures. هذا كيتسمى le triangle ouvert. Le triangle ouvert هنا figure de retournement كندخلوا في tendance baissière كنخرجوا tendance haussière. signal كيتعطى هنايا sortie de la figure par le haut كنخرجوا من la figure من الفوق. من بعد كاين واقيلا le fanion. Le fanion هذا c'est un triangle contracté. هو figure de retournement كتدخل من هنا à la hausse تخرج à la baisse. le signal كيتعطى فاش كنخرجوا من la figure كنخرجوا من le fanion هنايا. ومن بعد كاين le diamant. le diamant هو كيكون un mélange de deux figures. le triangle ouvert plus le triangle symétrique كيعطينا un diamant. Un diamant هو كيكون une figure de retournement كندخلوا tendance haussière كنخرجوا tendance baissière. signal كيتعطى هنا à la vente فاش كنخرجوا من la figure كنخرجوا من الديامون من التحت. donc à la vente. هادوك هما دي فيغور غادي تشوفوهم. هاد لي كونفيغوراسيون غادي يبانوا لكم بزاف لي مارشي دربوا عليهم. انا دابا غادي نوريكم مي فيغور بريفيري. هادوك لي فيغور كان ديما كنخدم عليهم حيتاش عطاوني انا نتائج. من الاول فاش كنت اتيديون كنت كنخدم بهادوك لي فيغور. انا بديت ما كنتش كنعرف لي زانديكاتور نهائيا. بديت كنخدم اول مره غادي ندخل في ان كونت ديمو. دخلت كندير لي زاناليز غير ديال هاد لي فيغور هادو اسونسيلمون دوبل توب دوبل بوتوم ايبول تيت ايبول اللي غندوي لكم عليهم دابا. انا بديت بهذا الشيء حيتاش هاد لي فيغور عطاوني النتائج. غادي نبداو بلو دوبل توب و تريبل توب على حسب. هنا عندنا دوبل غنذكروا على دوبل توب. هنا عندنا ان بروميير توب كيتعطى هنايا. من بعد عندنا دوزيام توب هنا. هنا لو سينيال غيتعطى فاش غادي نخرجوا
من هنا غتكون لا كاسور هنا. هذاك هو لو سينيال. لكن هنا عاوتاني غنعطيكم لي ريغل دو تريدينغ. لو تيك بروفيت لا ليميت ديالك كي غدير غادي تاخد هاد لا ديستانس هادي غادي ديرها هنايا وغتعطيك لا ليميت ديالك هنايا. ستوب لوس ديما ديرو وسط لا فيغور هنايا au milieu باش كيكون عندك une espérance de gain deux fois supérieure au risque de perte. هذا c'est du money management كما قلت لكم. De la même manière غتخدموا مع le triple top. Le triple top راه بحال le double top. هنا مثلا كيبان لك التوب الاول التوب الثاني فاش وصلنا هنا ما عارفينش واش غيكون دوبل توب ولا تريبل توب. هنا الا شتي ان تيست ديال هذا لو نيفو دو سيبور ورجع راه كتبدا تشك كتقول يمكن غادي يكون تريبل توب. هنايا غيتكونفيرما تريبل توب وهنا فاش كتكون لا كاسور كيتعطى لو سينيال. هذا دوبل توب تريبل توب. غنعطيكم اون اسيوس باش يكون تكون لا فيغور بيرتينونت. خاص يكون هنا عندك ان بروميير توب خاص يكون لو دوزيام توب soit au même niveau exact que le premier soit يكون شويه لتحت. habituellement غتلقى الدوزيام توب شويه لتحت ولا الا كان ان تريبل توب كيكون لو تروازيام توب شويه لتحت. هذا سي سينيال كيف كونفيرمي لك بان هذيك هي لا فيغور لو دوبل توب ولا لو تريبل توب. من بعد غنعطيكم عاوتاني اون فورمول ماتيماتيك باش دير ان كالكول باش تكونفيرمي بان هاد لا فيغور راه سي فريمون ان دوبل توب ولا سي فريمون ان دوبل بوتوم. غنعطيكم اون فورمول ماتيماتيك. حنا هادشي اللي عطاونا في المدرسه فاش كانوا كيقريونا لاناليز تكنيك عطاونا اون فورمول انا غنعطيها لكم. هاد لا فورمول ما غتلقاوهاش كاع في انترنت. تعياو ما ديروا لي فورماسيون انا جو نكرو با غيعطيكم هاد لا فورمول ما عرفتش علاش. pourtant c'est une formule simple وكتعطيك une bonne confirmation. بعدا غادي نهضروا في لو دوبل بوتوم كيتسمى فرونسي دوبل كرو. هنا بحال لو دوبل توب عندك ان بروميير بلو با ان دوزيام. نورمالمون هاد لو بلو با كيكون موان با كو البروميير ولا بحال. ومن بعد لو سينيال كيتعطى هنايا غتاخد هاد لا ديستانس هادي غديرها هنايا باش يكون عندك لو تيك بروفيت ديالك لا ليميت هنا. ستوب لوس غديرو هنا الوسط tout simplement بحال double bottom بحال triple bottom de la même manière كيخدموا بجوج. من بعد غنهضروا في غتكونوا سامعين بهاد لا فيغور هادي ايبول تيت ايبول et l'épaule tête épaule inversée. هاد لا فيغور خدمت بها بزاف في الاول وباقي خدام بها الان. كلشي خدام بها عندنا حنايا في لا سال دو مارشي ديال اف اكس ام حيتاش هادوك لي سي ستاتيستيك. هادوك لي فيغور سي دو لا ستاتيستيك سي دي فيغور كيرجعوا في لو مارشي دوبوي توجور ودونك عارفين بان كيصدقوا. هنا عندك ان بروميير بلو هو من بعد لو دوزيام بلو هو هو il est beaucoup plus haut que le premier. Et le troisième top هنايا كنرجعوا لو نيفو ديال لو بروميير توب. دونك هذا ايبول تيت ايبول. لي دوز ايبول كيكونوا تقريبا بحال لا تيت كتكون عاليه وعندك هاد لا لين دو كو. لو سينيال هو لا كاسور دو لا لين دو كو. هذاك هو لو سينيال. كون on casse la ligne de cou هنا عندنا ان سينيال pour une épaule tête épaule un signal de short هنايا في هاد لو نيفو في لا كاسور دو لين دو كو. غنوريكم دي زيكزامبل كونكري. غنجبد لكم انا لو كور ديالي فاش كنت en dernière année ديال فينانس دو مارشي. غنوريكم لو كور ديالي على ايبول تيت ايبول وكيفاش كنا كنخدموا حنايا في المدرسه. هنا عندك ايبول تيت ايبول انفيرسي بحال غير هو العكس. هنا عندك ان بلو با هنا عندك ان كرو ان بوتوم. هنا عندك لا تيت انفيرسي وهنا عندك ان تروازيام بوتوم هنايا كيكون في لو ميم نيفو ك لا بروميير ايبول وكتسنى هنا لا كاسور د لا لين دو كو بحال سي دو لا ميم مانيير كتخدم في ليبول تيت ايبول غتخدم بها في ليبول تيت ايبول انفيرسي. غير هي ايبول تيت ايبول العاديه كتكون داكشي كيكون داكشي على هوس. ايبول تيت ايبول انفيرسي كيكونوا دي بوتوم داكشي على بيس ومن بعد كدير لو سينيال كيكون على شا. وعندكم الراوندينغ توب. هنا الراوندينغ توب عندك مثلا بحال ان اركل ان كانال اون اركل دو سيركل هنايا وكيبقاو لي بري هنايا لداخل tout simplement. هذا كيتسمى الراوندينغ توب. وعندك لو راوندينغ بوتوم بحال كيكون عندك دي بوتوم داخلين في ان كانال اون اركل دو سيركل هنايا وهي عاوتاني سي فيغور دو روتورنمون كندخلو توندونس بيسير كنخرجو توندونس اوسيير. Donc, هادوك هما les figures chartistes, فهم les figures de retournement, les figures de continuation. غندوي لكم على لي غاب وباش غنكملو غنوري لكم لو كور ديالي
فاش كنت انا مازال étudiant en dernière année باش نوريكم هذيك لا فورمول باش تاكدوا من لي double top double bottom épaule tête épaule une petite formule mathématique سهله. هنا les gaps عندنا trois types de gaps. Premier type de gap كاين الgap d'éjection. Deuxième type, qui est le gap de continuation, là, qui est le gap d'essoufflement. Gap d'éjection, بغيتو تشوفوا un exemple راه كاين في l'euro-dollar. 15 يوم هادي كان un gap d'éjection في l'euro-dollar. قلبوا عليه في المنصة ديالكم غيبان لكم gap d'éjection. علاش gap d'éjection؟ حيتاش في le gap d'éjection ما عندكش هنا الجاب ما غاديش يتعمر مازال غادي يبقى ديما خاوي في le gap d'éjection. كنا en tendance haussière كيكمل en tendance haussière. Le gap de continuation هنايا غادي يرجع السوق غادي يعمر الجاب. عاد غادي يرجع في لا توندونس اوسيير ديالو. هذيك هي لا ديفيرونس ما بين كاب ديجيكسيون وكاب دو كونتينياسيون. والفرق ما بين الكاب دو كونتينياسيون والكاب ديسوفلمون هو هنايا في الكاب ديسوفلمون غادي نعمروا الكاب ولكن ما غاديش نديروا اون كونتينياسيون ديال لا توندونس اوسيير غادي يكون ان روتورنمون غادي يرجع السوق على بيس. دونك هذوك هما لي 3 تيب دو كاب. سيروا طلعوا على هذاك لو جاب ديجيكسيون سور لورو دولار 15 اليوم هادي كانت اون بيل اوبورتونيتي هنايا داشا في هاد لو جاب ديجيكسيون. كيفاش تعرف واش جاب ديجيكسيون ولا جاب دو كونتينياسيون؟ مثلا انا كنستعمل ايشيموكو وهنايا كان عندنا ان نيفو ديال اس اس بي اوريزونتال ودرت البرولونغاسيون ديال هاد لو نيفو ديال اس اس بي ولقيتو هنايا وصل هنايا زعما بالضبط في هذا النيفو هذا. دونك عرفت بان هنا لورو دولار غيلقى صعوبات بزاف باش يهرس هذا النيفو ويعمر الكاب. دونك كنت عارف بان هذا كاب ديجيكسيون حيتاش باش يكون كاب دو كونتينياسيون ولا ديسوفلمون خصو يجي لورو دولار باش يعمر الكاب خصو يهرس لو نيفو ديال لا اس اس بي اوريزونتال. اللي مولف يشيموكو غادي يفهمني، اللي ما فهمنيش راه غادي ندير اون فيديو على يشيموكو في هاد لا سيري ديال رمضان. دونك غصبروا معنا واحد السيمانه راه غادا تجي هاد لابارتي ديال يشيموكو ومن بعد فاش غتفهموا لي شيموكو تقدروا ترجعوا لهاد لا فيديو باش تشوفوا لو او اس دي اش طرا فيه في هاد لو كاب ديجيكسيون باش غتفهموني اش قلت لكم دابا. دونك فوالا دابا كملنا هاد لا فيديو. انا غنعطيكم ان بتي بونوس بور هاد لا فيديو. غادي نشوفوا لي كور غادي نشوفوا لي كور ديالي ها هما. هادوك هما لي كور ديالي كنا كنخدموا في باوربوينت. هنا مثلا انا كنت كنخدم في لاكسيون Essilor. Oui, c'est une action française. هادشي كان في 2013 كنت في لا ديرنيير اني ديالي. هاد لو كور ديال لو 21 جانفي 2013. هنا مثلا عندنا لو بروميير بوتوم ها هو هنا درت ليه 1. دوزيام بوتوم هنايا هذيك هي لا لين دو كو. لو سينيال تعطاه هنايا كاس سور لا لين دو كو. دونك هنا غادي ندخل على لاشا وغادي ندير تيك بروفيت هنايا. علاش تيك بروفيت هنا؟ كما فسرت لكم كناخذ هاد لا ديستانس هادي كنرجع الفوق كيعطينا التيك بروفيت. دونك فوالا ستوب لوس ديك الساعه انا كنت كندير دي ستوب لوس لارج مي دابا وليت كنخدم دي ستوب لوس سيري وليت كنديرهم هنايا الوسط. ولاستيوس لا بتيت فورمول ماتيماتيك هي هنايا h inférieur à 1 demi de a. انا غادي نفسر لكم شنو هي h شنو هي a. h هي لا hauteur. لا hauteur هي هادي لا hauteur du double bottom ولا hauteur هي اللي كديرها من هنا لهنا باش تلقى تيك بروفيت. هاد لا hauteur هادي خاصها تكون inférieure à la moitié de l'amplitude. هاد A كتسمى l'amplitude du mouvement. هنا عندنا mouvement baissier. هذيك هي l'amplitude ديالو. كتاخد لو موفمون بيسي بدا هنايا بدينا على بيس من هنا حتى لهنا. دونك كناخد هاد لا ديستانس هادي من هنا حتى لهنا كنقسم على جوج 1 دومي ديالها. وباش تكون هاد لا فيغور فاليدي باش تكون فريمون دوبل بوتوم خاص يكون هاد اش هاد لا اوتور خاصها تكون قل من نص ديال لامبليتود. هذيك هي لا فورمول ماتيماتيك ساهله. علاش قلت لكم ما فهمتش انا علاش ما عمرني ما سمعت بهاد لا فورمول في لي فيديو اللي كنشوف في يوتيوب ولا في فيسبوك ولا هذا. الوغ كو ساهله راه كتقدروا كتاخذوا مثلا في تريدينغ ستيشن عندكم واحد لوتي عندكم واحد المسطره هنايا الفوق كتاخذها باش كدير لا ميزور ديال لامبليتود. هادشي علاش كتصلاح هاد المسطره اللي كتكون في تريدينغ ستيشن. غادي تعبر هنايا لامبليتود وغتعبر هنايا لا هوتور وغدير ان كالكول سامبل. غتاخذ لا هوتور خاصها تكون انفيريور على لا مواتيي ديال لامبليتود. وإلا كانت هاد ليكواسيون فيريفي راه افيكتيفمون كتقدر تقول بان هنا عندنا ان دوبل بوتوم.
عندي بزاف ديال لي زيكزامبل هنا. هنا عندنا عاوتاني تريبل سومي، دونك تريبل توب اوبجيكتيف فاليدي ها هو البروميير توب. دوزيام توب كيما كنت كنقول لكم لو دوزيام توب راه كيكون هو شويه لتحت على لو بروميير توب. هنا عندنا لو تروازيام توب عاوتاني، عندنا لا لين دو كو، كاسور دو لين دو كو هذاك هو لا هنا ماشي لا كاسور. هادشي علاش كنقول لكم بور اون كاسور اللي تفرج في لا فيديو د البارح تسناو لا كلوتور د لا بوجي. هنا لا بوجي وصلت هنا رجعات لهذا لو نيفو هذا، دونك عندنا غير اون ميش ماشي كاسور فاليدي. لا كاسور فين هي؟ عندنا لا كاسور هنايا هو لو سيgnal كدير لا فورمول ديالك لا hauteur inférieure à la moitié de l'amplitude. Donc oui c'est un double, c'est un triple top. دونك كنقدر ندخل هنايا على لا فونت كندير تيك بروفيت ديالي كنعبر لا هوتور كنديرها لهنا ها هو تيك بروفيت ستوب لوس الوسط. دونك فوالا عطيتكم اون بتيت فورمول بكل سهوله. هنا عندنا ان ريكتانجل اوبجيكتيف فاليدي. الريكتانجل قلت لكم سي ان رانج ها هو الريكتانجل. عندنا لو سيgnal هنايا سورتي دو ريكتانجل بار لو او كتدخل على لاشا التارجت التيك بروفيت يعني لا ليميت هنايا كي درت لها كناخذ لا هوتور كنديرها هنايا باش كتعطيني التيك بروفيت ديالي ستوب لوس وسط لو ريكتانجل. هادشي فهمتيني سي د لا تيوري. هادشي كتقراه في المدرسه راه ماشي غير د لا شانس ولا سي دي ماتيماتيك. عطيتكم لا فورمول هنايا عندي دوبل سومي واستعملت لي فوليوم لو بي في اوبن بالانس فوليوم بور كونفيرمي حيت كتقدر تخدم بلي فوليوم راه كاينين اللي كيخدموا بلي فوليوم وغادي ندوي على لي فوليوم. راه واحد السيد طلبني اليوم باش ندير الفيديو على لي فوليوم راه غادي نديرها. انا مثلا خدمت بلي فوليوم عطاوني اون كونفيرماسيون هنا لي فوليوم l'open balance volume. Donc voilà عطيتكم des exemples simples et concrets باش تشوفوا شويه راه هادشي راه كيتعطى dans les grandes écoles de commerce ou les écoles فين كيدرسوا le trading avec des formules mathématiques. عطيتكم هاد لا فورمول طبقوا داكشي شوفوا نتوما لي تيست واش صدقوا راه غتشوفوا داكشي سي تري efficace ça fonctionne. Donc voilà ديروا لي تيست في الديمو. ان شاء الله غدا اون نوفيل فيديو. الا كانوا عندكم دي كيسيون لادريس ميل ديالي راه هي raboutika@fxm.fr. بغيتوني نصيفط لكم هاد لو دوكيومون اللي وريت لكم هاد لو بي دي اف هذا كان ان سيبور دو كور ديالي نقدر نصيفطو لكم فيسبوك ماشي مشكل. راه هنا كنا كنخدموا مثلا على الشموع اليابانيه دونك لي شاندولي جابوني. هنا لي ديفيرونت كونفيغوراسيون دو شاندوليي. المهم كاين بزاف د الحوايج انتريسون هنايا نقدر نصيفط لكم هادشي سور فيسبوك اللي كان انتريسي اللي بغى يشوف شويه اللي بغى يشوف لا تيوري اللي كيدرسوا هنايا في باريس في لي زيكول دو كوميرس. دونك فوالا شكرا لانتباهكم وبقاو مكونيكتين معنا بور لا سويت ديال هاد لا فورماسيون سبيسيال رمضان تعلموا التداول في شهر رمضان. الله يعاونكم والى اللقاء.